السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. الإخوان، في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على المستجدات والمراحل اللي وصلت لها الأشغال في ملعب ديال أكدرار. غنتعرفوا على المراحل كاملين اللي عرفها والجوانب كلهم اللي شملتها هاد الأشغال، يعني من بينها داخل الملعب أو خارج الملعب. أول جانب اللي هو السور اللي كيحيط بملعب أدرار، اللي واحد السور كما كيبان في الصورة وكيتضح في الصورة، اللي واحد السور يعني عالي جدا اللي غادي يساهم في على الحفاظ على الأمن ديال الملعب والحفاظ على يعني الممتلكات ديال الملعب كلهم، واللي كما كتعرفوا كيعرف أشغال متقدمة جدا، يعني تقريبا أشغال شبه منتهية من هذا الجانب. الجانب الثاني وهو بناء ملاعب تدريب اللي كما كتعرفوا يعني المغرب غادي يبني يعني ينظم يعني واحد المسابقة يعني ديال كأس افريقيا يعني استثنائية، حيت كل فريق غادي يخصص ليه واحد الملعب ديال التدريب. لهذا كنشوفوا هنايا واحد من بين الملاعب يعني اللي كتبنى بال vestiaire ديالها وبالمدرجات ديالها. وعندنا هنا في الصورة كما يتضح يعني واحد الملعب ديال التدريب اللي يعني الاشغال منتهية منه، كما شفتوا الارضية بعشب طبيعي رائع والمدرجات ديالو والاضاءة والاناره ديالها جيدة.